سماحة المرجع السيد صادق الروحاني حفظكم الله، ما هو رأيكم في إقامة الشعائر الحسينية مثال التطبير وضرب السلاسل بالسكاكين أو بغيرها والمشي على النار وغيرها؟ كان النار كله أحسن العبادات، أحسن المشي على النار يجوز، لا يجوز، لكن التتبير سلاسل وأمثال ذلك أحسن العبادات. إن لم يكن واجبا في هذا الزمان يكون مستحبا بلا كفاية. أحسنت. إن شاء الله. لباك وهتفنا